بعد بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين. وصفتنا لنهار اليوم بزاف بنينة اللي هي أجنحة تاع دجاج محمرين في الفرن بواحد التتبيلة بزاف بنينة. أهم شيء إنه ما نديروا لهم حتى قطرة تاع ما، وشوفوا الله يبارك كيفاش يجوا طايبين ومعسلين. رافقتهم بطاطا اللي تكون fondante، تكون يعني طيبة كي الفرماج، بزاف بنينة. تبعوا معايا الوصفة. الأجنحة تاعي تاع الدجاج يعني بعد ما نحيت لهم الطفر ديالهم ونحيت لهم الريش تاعهم، زدت شوطتهم وزدت نقيتهم مليح وغسلتهم مليح بالماء القارص والخل والملح وخليتهم نشفوا bien. رحت مارينيتهم بشوية زيت، يعني واحد زوج معالق كبار تاع الزيت، مغرف ما كبيرة تاع طماطم مصبره. درت لهم كيما راكم تشوفوا فلفل الكحل، شوية فلفل الكحل، شوية كمون، شوية راس الحانوت، وشوية زعفران. انا الزعفران تاعي حر بزاف، راح يعطي لهم بنه و la couleur تاعهم تجي شابه. الملح وملعقتين صغار تاع la moutarde، وكان عندي شوية تاع حشيش قطعته صغير وزدتهم لهم من الفوقه، راح يعطي لهم بنه بزاف هايلة. تقدروا تزيدوا ديروا زوج سنات توم مسكرفجين ولا ممروسين. رحت تبلتهم كامل مع بعضهم كيما راكم تشوفوا bien. Après رحت حكمت ال moule تاعي تاع الفرن، درت فيه من تحت papier cuisson يعني ورق الطبخ، ورحت ستفت الاجنحة تاعي كامل هكذا ولا ممروس، ورحت ستفت الاجنحة تاعي كامل على شكل دائري كيما راكم تشوفوا. يعني ماشي شرط تروحوا ديروا الاجنحة، تقدروا ديروا les cuisses تاع الدجاج، تقدروا ديروا واش حبيتوا، dinde ولا، mais راح تجيكم بزاف بنينه يعني بالجناحتين، يعني الجناحتين بزاف بنان. وهذه الوصفة خفيفة ومليحه لشهر رمضان المبارك ان شاء الله. ان شاء الله اذا كان في العمر بقية راح يجيكم بزاف خفيفة وماشي مزيتها بزاف et tout، تقدروا تاكلوها مع الصيام. و la marinade ديالي بعد ما تبلت بها الدجاج قعدت لي شوية، زدت لها شوية ماء وتبلت les cubes تاعي تاع البطاطا. يعني تقدروا تقطعوهم des dés ولا des cubes، يعني كيما تحبوا، des rondelles ولا، وروحوا تبلوهم مليح، يعني دخلوا فيهم كامل هذيك la marinade، وروحوا ديروهم في البلاتو مع الاجنحة تاعكم تاع الدجاج في وسط البلاتو. ثم راح نغطيهم بهذاك ال papier cuisson اللي يكون على الجوانب، نزيد شوية papier cuisson من الفوق واحد ال morceau واحد اخر، ونزيد نغطيهم بال papier aluminium. كما تعرفوا ما ديروش directement ال papier aluminium parce que مضر بالصحة. ودخلتهم يطيبوا في ال four، يعني شعلوا ال four ديالكم من قبل 5 دقائق هكذاك باش يسخن مليح. Après خليهم يطيبوا من داك وتفقدوهم حتى يطيبوا لكم bien، حمروهم من الفوق وراح يجوا صدقوني يجوا بزاف بنان. اذا عجبتكم الوصفة دعموني ب j'aime، commentaire، partage، يعني وما تنساوش تفعلوا الجرس حبيباتي، هكذا باش كي نحط وصفه لشهر رمضان المبارك تخرج لكم مباشرة. اللي يعرفوني هنا في اليوتيوب ما تنساوش تجوا الانستغرام والتيك توك اللي فيه روتينات وصفات بزاف كثيرة، les délices de Mina، واقترحوا عليا وصفات حبيباتي ان شاء الله في التعليقات باش ناخذها بعين الاعتبار. وان شاء الله الى الملتقى ان شاء الله بوصفات جديدة اذا من عاش واذا كان في العمر بقي.